بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، نستكمل إن شاء الله تعالى التعليق بما يتيسر على هذه التراجم المباركة لأئمة السلف رحمهم الله تعالى ورضي عنهم من التابعين. ونأخذ إن شاء الله تعالى في هذه الدقائق ترجمة إمام من أئمة المسلمين وواحد من أبناء صحابة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وهو الإمام القدوة الحجة مطرف ابن عبد الله ابن الشخير الحرشي العامري البصري رحمه الله تعالى. وأبوه عبد الله بن الشخير الذي روى حديث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه أدركه وهو يصلي ولصدره أزيز كأزيز المرجل من البكاء. حدث رضي الله عنه عن أبيه وعن علي بن أبي طالب وعمار بن ياسر وأبي ذر وعثمان وعائشة ومعاوية وعمران بن حسين وجماعة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وأخذ عنه الحسن البصري رحمه الله تعالى وثابت البناني وقتادة وجماعة من التابعين. ومطرف بن عبد الله رحمه الله تعالى كان من أئمة الزهد والورع مع جلالته في العلم رحمه الله تعالى. وكان يقول الإمام ابن سعد روى عن أبي بن كعب وكان ثقة له فضل وورع وعقل وأدب. وهذه الصفات هي عنوان السعادة حين يذكر اجتماع الورع مع العقل مع الأدب. هذه الثلاثة عنوان السعادة. فالورع تقوى الله سبحانه وتعالى، والعقل معرفة المصالح من المفاسد في أمر الدنيا والدين والنظر في العواقب، والحكمة والأدب الذي يفوز به العبد كما قال النبي عليه الصلاة والسلام في حسن الخلق بخير الدنيا والآخرة. وكان رحمه الله تعالى من أجل علامات ورعه البعد عن الفتن. في زمان مطرف بن عبد الله حصلت فتنة عظيمة مشهورة في كتب التاريخ بفتنة ابن الأشعر. هذه الفتنة حين جاءت دخل فيها كثير من الناس بل من القراء والفقهاء. وكانت فتنة في الخروج على بني أمية والحجاج بن يوسف الثقفي وزير بني أمية. ودخل فيها كثير من الأفاضل. وكان مطرف رحمه الله تعالى ممن اعتزلها وتركها، وله كلام حسن في ذلك سيأتي إن شاء الله تعالى. كان رحمه الله تعالى يقول: عقول الناس على قدر زمانهم. عقول الناس على قدر زمانهم، أي أن عقول الناس تتناقص كما يتناقص هذا الزمان، وكما تنقص البركة، فإن عقول الناس كذلك يحصل فيها هبوط، ولا يكون عند الناس من كمال وتمام العقل ما كان عند الأولين. وهذا سبحان الله تراه حتى في أهل البدع. أهل البدع قديما كثير منهم كان فيهم عقل وعندهم ذكاء،
وكثير من أهل البدع الآن أحدهم يكون مبتدعا ومجنونا، فلا العقل حصل ولا السنة أقام، فتراه في كلامه يقول كلاما لا يدخل على عاقل. بمجرد أن يسمعه العاقل يعلم أن هذا الكلام باطل. ولكن غشاوة التقليد وزخرف الألقاب، فضيلة الإمام، فضيلة الدكتور، فضيلة كذا، فضيلة كذا، الإمام، العلامة، الفقيه، المحدث، الأصولي، الكذا، هذه الأشياء التي تأسر الألباب. فعندئذ لو قال الإنسان أي شيء ترى بعض الناس يتبعونه على ذلك، ولا ينظر أحدهم في هذا الذي يقوله. فعقول الناس لم تزل في نزول، ولم يزل التفاوت يكون أكبر فأكبر، والله المستعان. وكان يقول رحمه الله تعالى: فضل العلم أحب إلي من فضل العباد، وخير دينكم الورع. هذه مسألة عظيمة جدا، وقد توارد عليها جمع من السلف أن العلم من أفضل العبادات. ووجه ذلك أن الإنسان بصلاة أو بصيام ونحو ذلك من صنوف العبادات إنما ينفع نفسه، أما العلم فإنه ينفع به المسلمين جميعا، وخيره يتعدى إلى عموم الناس. وبالعلم يحفظ الكتاب والسنة، وبالعلم تبعد الشرور عن هذه الأمة، لأن سر هذه الأمة يا إخوة في كتاب الله وسنة النبي عليه الصلاة والسلام، لا قيمة لنا بدونهما. وعلى قدر ابتعادنا عن كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم تجد أنه قد أصابنا الذل بين الأمم، والواقع خير شاهد، واقعنا خير شاهد على ذلك. انظروا إلى أحوالنا، هذه الأمة العظيمة الكبيرة التي زادت على المليار، ولكن أين وزنها بين الأمم؟ حتى سلط علينا إخوان القردة والخنازير، وعبد الطاغوت والأبقار، وعبدت الأصنام، سلطوا على المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. فإذا تأملت علمت أن ذلك ليس إلا لأننا في جملة أمرنا أعرضنا عن كتاب الله وعن سنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فالعلم حفظ لذلك، ونشر العلم بين الناس استمرار لتعظيم الكتاب والسنة، وإبقاء لذكرهما بين الناس. لذلك كان الزهري رحمه الله تعالى يقول: ما عبد الله بمثل الفقه، ما عبد الله، يقول: ما من عبادة أعظم من عبادة التفقه في الدين، هذه أجل العبادات. ويقول: وخير دينكم الورع، وهو أن تترك المشتبهات، وأن تترك ما لا بأس به خشية أن تقع فيما فيه بأس. هذا الورع، تترك شيئا قد يكون لا إشكال فيه، ولكنك تخاف أنه يفتح عليك بابا للحرام. هذا الورع، أن تحتاط لدينك، أن تجعل بينك وبين الحرام أبوابا كثيرة لا تفتحها. وكان رحمه الله تعالى يقول: لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. انظر إلى هذا الفقه في النفس،
يقول أنام وتضيع علي الصلاة، أعني صلاة القيام، لا أقوم الليل، وأصبح وأنا نادم منكسر بين يدي الله، هذا أحب عندي من أني أصلي الليل كله ثم أقوم معجبا بنفسي، لأن العجب داء خطير يضيع العمل، ويجب على المسلم أن يحذر منه، وأن يعلم أن أي عبادة يتعبد بها إلى الله إنما هي رزق من الله سبحانه وتعالى، ولولا الله لما استطاعها. لولا الله ما صليت، ولولا الله سبحانه وتعالى ما صليت، لولا الله ما عرفت الله، لولا الله ما آمنت برسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فأنت لا ترى لنفسك فضلا، تنسب الفضل كله إلى الله سبحانه وتعالى. فيقول إن الشيء الذي يسبب الانكسار له بين يدي الله خير من فعل طاعة، ولكنه قد يعجب بنفسه بعدها، والعجب كما ذكر العلماء من كبائر الذنوب، أن يعجب الإنسان بنفسه، أن يغتر بنفسه، بقوته، بذكائه، فهذا من أعظم مداخل الشيطان التي بسببها قد ينقطع العون من الله سبحانه وتعالى. لماذا يا أخي؟ لأنك إذا أعجبت بنفسك اتكلت عليه، تظن أنك تستطيع بقوتك، تظن أنك تستطيع بعقلك، بذكائك، أنك قوي الإيمان، ومن تعلق بشيء وكل إليه، من تعلق بشيء وكل إليه. وكان يقول رحمه الله تعالى، والذهبي رحمه الله تعالى علق على هذه العبارة حين قال: لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. قال الذهبي رحمه الله تعالى: قلت. والذهبي رحمه الله تعالى كنسبته له تعليقات ذهبية، يقول: لا أفلح والله من زكى نفسه أو أعجبته، لا يفلح هذا الذي يزكي نفسه ويرى أنه على خير وأنه صاحب فضل، مثل هذا لا يفلح. وعنه رحمه الله تعالى عن مطرف قال: لأن يسألني الله تعالى يوم القيامة فيقول: يا مطرف ألا فعلت، أحب إلي من أن يقول لما فعلت، يشير بذلك إلى أهمية ترك المعاصي وترك الذنوب، وأن حسابها عند الله سبحانه وتعالى شديد. وكان رحمه الله تعالى يقول، وهذه تصب في مسألة العجب ونظر العبد إلى نفسه، كيف تعالج نفسك؟ يقول مطرف: إنما وجدت العبد ملقا بين ربه وبين الشيطان، فإن استشلاه ربه أي أنقذه من الهلك، فإن استشلاه ربه واستنقذه نجا، وإن تركه والشيطان ذهب به. إذن يا أخي هذه هي المعادلة. أنت في هذه الدنيا بين أمر الله عز وجل وبين وساوس الشيطان، لن تذهب إلى الله إلا أن يعينك الله، لن تستطيع أن تقدم أمر الله إلا إذا أعانك الله. ولو أن الله سبحانه وتعالى رفع عنك التوفيق والتسديد فأنت بلا شك هالك، بلا شك. لذلك ماذا يقول الرجل من أهل الجنة حين يطلع على صاحبه الذي كان يأمره بالكفر بالله؟ قال: تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين، أي في العذاب. يقول: لولا أن الله أنعم علي لكنت معك في النار. هذا الذي منع عني العذاب رحمة الله، ليس ذكائي ولا عملي ولا علمي ولا فضلي، الله سبحانه وتعالى.
فيجب دائما أن تستحضر هذا، لأنك إن صدقت في التوكل على الله وفي التبرؤ من الحول والقوة ورجعت إلى ربك سبحانه وتعالى توفق لكل خير في الدنيا والآخرة. الله لا يرد من يأتيه، الله سبحانه وتعالى لا يرد من يأتيه، ولا يخذل من توكل عليه حق التوكل. ويقول أيضا في هذا المعنى: لو أخرج قلبي. هذا يقوله هذا الإمام، هذا الصائم القائم العابد. نحن لا نتكلم عن رجل من عامة الناس ولا عن رجل علمت عنه المعاصي، نحن نتكلم عن إمام من أئمة المسلمين. انظر ماذا يقول: يقول: لو أخرج قلبي فجعل في يساري وجيء بالخير فجعل في يميني ما استطعت أن أولج قلبي منه شيئا حتى يكون الله يضعه. يعني يكون الخير قريب جدا. يقول: قلبي في يساري والخير في اليمين، أريد أن أضع هذا الخير في القلب أن أستطيع، حتى يعينني الله، حتى يكون الله سبحانه وتعالى هو الذي يضع الخير في قلبي. فهذا يورثك يا عبد الله الافتقار إلى الله، ويجعلك تتأمل كثيرا حين تقرأ الفاتحة وتقول: إياك نعبد وإياك نستعين، وتقولها وأنت طالبا إياها وتعلم أنك تفتقر إليها: اهدنا الصراط المستقيم، اهدني إلى هذا الدين، واهدني في هذا الدين، ثبتني عليه وعني عليه. وكان رحمه الله تعالى يقول في شأن هذه الدنيا: إن هذا الموت قد أفسد على أهل النعيم نعيمهم، فاطلبوا نعيما لا موت فيه. هذه الهمة العالية. نظر بعين العاقل، يقول: كل ما في هذه الدنيا من النعيم كله، من أوله إلى آخره، يقول هذا كله ينتهي بالموت، كل هذا نهايته الموت. مهما عظم النعيم ومهما طال سيموت العبد في نهاية المطاف. فكأنه يقول: فهذا لا قيمة له. والعاقل هو الذي يطلب النعيم الذي لن ينفد. وهل هذا موجود؟ بلى، موجود وبين يديك، وليس بينك وبينه إلا أيام قلائل إن أحسنت العمل فتصيب نعيما لا ينفد، تصيب نعيما لا ينقطع، تصيب النعيم الكامل الذي لا كدر فيه بوجه من الوجوه. فدائما إذا تذكر الإنسان الموت في أي أمر هو فيه يعجبه كدر عليه. لماذا؟ سينتهي. هذا المال، هذا الجاه، الولد، الزوجة، الأراضي، الأطيال، العمارات، الأبراج، كل هذا سيفنى، وأنت تعلم أنك مفارقه. ولكن بين يديك دار لن تفارقها إن دخلتها، فأي الدارين تختار؟ وهنا يظهر العاقل. لذلك ترى أن ربنا سبحانه وتعالى يقول في القرآن: إنما يتذكر أولو الألباب. الذي يتذكر أصحاب العقل، هذا الذي يعرف العواقب، وهذا الذي يحسن الاختيار. وكان رحمه الله تعالى يقول مع ذلك، لا تفهم من ذلك أنه يقول: اجلس هكذا وقل يا رب اهدني ولا تفعل شيئا، لأن ديننا جامع بين التوكل على الله والأخذ بالأسباب. والتوكل على الله لا ينافي الأخذ بالأسباب. يجب عليك أن تفعل الأمرين.
أن تأخذ بالأسباب المبذولة وقلبك منعقد على التوكل على الله سبحانه وتعالى. فكان يقول: ليس لأحد أن يصعد فيلقي نفسه من شاهق ويقول قدر لي ربي. هذا ليس بصواب، هذا ليس بصحيح. لا تأتي وتأخذ أسباب الهلاك أو أسباب الضرر وتتعاطاها ثم تقول هذا قدر الله. ليس كذلك، الأمر ليس كذلك، لأن الله كما أمرك بالتوكل عليه أمرك كذلك بأن تبذل الأسباب، وهذه الأسباب في باب الدنيا وفي باب الآخرة. تبذل أسباب الدنيا وتبذل أسباب الدين. الله جعل للجنة أسبابا من الإيمان والعمل الصالح، فمن لم يبذل هذه الأسباب هو الذي فرط. لا يقول عندئذ أنا أتوكل على الله، ولا يحتج عندئذ بقدر الله. يعني ليس معنى كلامنا حين قلنا إن العبد ينبغي عليه أن يعلم أن كل شيء بأمر الله، لا ينبغي أن يفهم من هذا أنه يقول بما إني قد تكاسلت اليوم عن صلاة الظهر فهذا قدر، لو أراد الله أن أصلي لصليت. نقول هذا كلام أنت تعلم أنه كذب، ولو أنك صادق فيما تقول فاجلس في بيتك وقل لو شاء الله أن يطعمني لأطعمني. تستطيع؟ ولو شاء الله أن يسقيني لسقاني. أو تصور يأتي رجل هكذا ويجلس ويقول ولا يتزوج ويقول لو شاء الله نرزق بالولد لرزقت. فإذا هذا نقص في العقل. عدم الأخذ بالأسباب نقص في العقل، وعدم التوكل على الله نقص في التوحيد، والواجب عليك أن تجمع بينهم. وكان رحمه الله تعالى يقول في مسائل الفتن، وكما قلنا الرجل عاصر فتنة عظيمة وخرج في زمانه الخوارج، فكان يقول رحمه الله تعالى: لأن آخذ بالثقة في القعود أحب إلي من أن ألتمس فضل الجهاد بالتغرير. نعيد، يقول: لأن آخذ بالثقة في القعود، يعني في القعود عن القتال، أحب إلي من أن ألتمس فضل الجهاد بالتغرير. في أوقات الفتن ترفع شعارات براقة، وقد يكون فيها شعارات شرعية من جهاد ونصرة لله ونصرة لرسوله صلى الله عليه وسلم. الخوارج الذين خرجوا على علي بن أبي طالب، أتدري ماذا كان شعارهم؟ إن الحكم إلا لله. هم يخرجون على من؟ على علي بن أبي طالب، وهم يرفعون شعار إن الحكم إلا لله. فهو يقول لك في أمر الجهاد والقتال ينبغي أن تأخذ بالثقة، وهذا أحب في أن تجلس وأن تعتزل قتالا من أن تدخل قتالا وتريق دماء بشبه. بحسن مقالة، بخطبة الرنانة، لأن أمر الفتن عظيم وأمر الدماء شديد، والعبد إذا دخل فيها إلا أن يشاء الله يصعب عليه أن يخرج منها. وكان رحمه الله تعالى مع جلالته وفضله يقول: اللهم ارض عنا، فإن لم ترض عنا فاعف عنا، فإن المولى قد يعفو عن عبده وهو عنه غير راض. يقول: اللهم ارض عنا، وهذه الدرجة العالية أن يرضى الله عن العبد. فإن لم ترضى عنا لقصورنا وتفريطنا وعجزنا قال فاعف عنا.
إن لم تكن أعمالنا أهلا لكي يرضى الله فليعفو الله وليتجاوز. قال فإن المولى قد يعفو عن عبده وهو عنه غير راض. نعم هو لم يرضى عنك ولكن عفا وتجاوز سبحانه وتعالى. ولكن متى دخلت الجنة رضي الله عنك. فالله راض عن أهل الجنة جميعا. قال تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه. فكل من دخل الجنة فقد نال رضا الله سبحانه وتعالى. وانظر إلى أدبه مع إخوانه. تذكر المقالة التي في البداية أنه قال صاحب ورع وعقل وأدب. فانظر إلى هذا الأدب العالي مع إخوانه. كان يقول لبعض إخوانه يا أبا فلان إذا كانت لك حاجة، انظر الأدب، إذا كانت لك حاجة فلا تكلمني واكتبها في رقعة، فإني أكره أن أرى في وجهك ذل المسألة. يقول إذا احتجت مني شيئا لا أريدك أن تأتي وأن تكلمني مباشرة وأن تستشعر الحرج أو المذلة أمامي. اكتبها في ورقة واعطني أو اتركها عندي. لا يريد أن يوقعه في، يقول لا أحب أن أراك على هذا الأمر، لا أحب أن أرى في وجهك ذل المسألة. يريد صاحبه عزيزا مع أنه يحتاجه. انظر إلى هذا الأدب الرفيع. وبعض الناس يعيشون على المن على الناس، يعيش على ذلك، لا يكاد يمر عليه يوم أو موقف إلا ذكره أنا فعلت معك كذا، وأنا أعطيتك كذا، وأنا وهبتك كذا. وهذا مسكين لا يعرف أنه بذلك قد ضيع ثواب عمله، هذا إن كان أصلا عمله لله. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. فأنت لو عملت خيرا ثم مننت على هذا الشخص بعد ذلك ذهب الصدقة، ليس لك أجر عند الله، أضعت الخير الذي فعلته. فهو رحمه الله تعالى لا يتكلم في مسألة المن، هذه بعيدة عنه جدا، هو يتكلم في مسألة سابقة على ذلك. هو لا يريد أصلا أن يرى صاحبه في حرج من سؤاله، يريد أن يعطيه من غير أن يحرجه. وقد ذكرت لكم قبل ذلك كان بعض المشايخ من المدرسين في المسجد النبوي حفظه الله، وعرف أن ثم طالبا من طلاب الجامعة وطلاب الحرم عنده حاجة، وكان يسعى له في حاجته، وكانت لي معرفة بهذا الأمر. فقال لي الشيخ مباشرة، قال أنا كلمت فلانا وفعلت كذا وفعلت كذا وإن شاء الله تعالى يحصل كذا. قال لكن لا تخبره أني في هذا الأمر. لماذا؟ قال حتى لا يستحي إذا رأني. يعني هذا السعي الذي يسعاه له ويبذل جاهه عند الناس ويقول لا تعلمه ليس لمسألة المن، هو بعيد عنه ويتكلم عن مسألة قبل ذلك. يقول حتى لا يستحي إذا رآني، يعني يشعر بالحرج أن الشيخ عرف عني أني كنت في حاجة أو أن الشيخ سعى لي في حاجة. هو لا يريد ذلك أصلا، لا يعرف، يريد أنه إذا قابله يقابله بنفس عزيزة، لا يقابله وهو مكسور، لا يقابله وهو يستشعر أن الشيخ يعني والشيخ له فضل بالعلم ابتداء. لكن انظر إلى مثل هذا الأدب. وكان رحمه الله تعالى وهذا في ورعه يقول ما يسرني أني كذبت كذبة وأن لي الدنيا وما فيها. لذلك كان إماما في الحديث ثقة، يقول لو أعطيتموني الدنيا كلها على أن أكذب كذبة ما كذبت.
وقد ذكرنا في ترجمة الإمام الزهري رحمه الله تعالى لو تذكرون قصته مع الخليفة حين كان الخليفة من بني أمية، حين ذكر أن الذي تولى كبره في سورة النور بنو أمية كان بينهم وبين علي بن أبي طالب رضي الله عنه شيء، فكان يريد أن يقول إن الذي تولى كبره في سورة النور هو علي بن أبي طالب. فلما سأل الزهري أجاب، قال هو عبد الله بن أبي بن سلول. فصح التعبير فلتت الكلمة من الخليفة، قال كذبت. هذا الخليفة في قصره في سلطانه بين جنده، وهذا العالم كما يقال واحد من رعيته. فقال للزهري كذبت، فقال أنا أكذب لا أم لك، والله لو نادى مناد من السماء أن الكذب حلال ما كذبت. هؤلاء أئمتكم، هؤلاء سلفكم، هؤلاء آباؤكم. وفي زمان مطرف كما قلنا حصلت الفتن، وكان من جملتها الخوارج. فجاءت الحرورية. من الحرورية يا إخوة؟ الخوارج كانوا نزلوا في مكان يسمى حروراء فنسبوا إليه. أن الحرورية أتت لمطرف بن عبد الله يدعونه إلى رأيه، والخوارج دائما يدعون إلى إظهار التمسك بالكتاب والسنة والغيرة على الدين والغيرة على الإسلام، وهم من شر أهل البدع. يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم شر قتلى تحت أديم السماء، لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد، كلاب أهل النار يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. وهذه العلامة الظاهرة إلى يومنا، تجدهم أنهم يعملون أسلحتهم في المسلمين والكفار في ظهورهم، فالكفار منهم آمنون، وعملهم كله وقتالهم وقتلهم في أهل الإسلام، وهذه علامتهم إلى ساعتنا هذه. فجاءوا يدعونه إلى رأيه، فقال انظر إلى جوابه، قال يا هؤلاء لو كانت لي نفسان عندي نفس إذا ذهبت واحدة تبقى للأخرى، لو كانت لي نفسان بايعتكم بإحداهما وأمسكت الأخرى. قال فإن كان الذي تقولون هدى أتبعتها الأخرى، وإن كان ضلالة هلكت نفس وبقيت لي نفس. أنتم الآن تدعوني إلى أمر خطير. لو كانت عندي نفسان لجعلت واحدة معكم، فإن كنتم على الحق أعطيكم الثانية، طيب إن كنتم على باطل بقيت لي واحدة، لكن هي نفس واحدة. قال ولكن هي نفس واحدة لا أغرر بها، لا أخاطر، أدخل نفسي في بدعة عظيمة، وأهل البدع لهم وعيد شديد بين يدي الله عز وجل. وكان رحمه الله تعالى مجاب الدعوة، حتى إن رجلا آذاه فغضب عليه وقال اللهم أمته الساعة، فخر صريعا في مكانه، حتى قال من حوله قتلت الرجل، قال إنما هي دعوة وافقت أجلها. وهذا ما كان السلف رحمهم الله تعالى يحبون إظهاره، بل كان أحدهم يستتر بذلك ولا يحب أن يشهر عن ذلك، ويريد أن يسلم له عمله بين يدي الله سبحانه. وظل رحمه الله تعالى على هذه الحال من العلم والفضل والعبادة والزهد، حتى توفي رحمه الله تعالى سنة 86 وقيل سنة 85.
وهذه العبارات يا إخوة التي تلاحظونها من هؤلاء القوم، هذه العبارات الجليلة العظيمة ذات المعاني، اعلموا أن سببها ليس لأن القوم أنبياء ولا رسل، ولكن كثرة نظرهم في كتاب الله، وكثرة نظرهم في أحاديث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ولذلك أذكركم بقول الشافعي رحمه الله تعالى: من تعلم السنة نطق بالحكمة. من تعلم السنة نطق بالحكمة، ووفق إلى ما فيه الخير، وفقنا الله إياكم بمراضيه، وغفر لنا ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.